السلام عليكم خوتي، لاباس بخير هانين؟ كلشي مزيان. اليوم غادي نوريكم هاد الفيديو ديال هاد جوج كوفريات ان شاء الله. غادي نبدا فيهم ونوريهم لكم ان شاء الله كيفاش بديناهم. نتمنى من الله يعجبكم الفيديو، تابوناو وديروا جيم للقناه وبارطاجيو مع صحابكم. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس بخير هانين؟ اليوم عندي هاد الكوفريات ديال البومبا ديال البيض 220. عندي جوج كوفريات خاصني نكاوبيهم ان شاء الله. قلت ندير الفيديو ديالو باش نوري لكم ان شاء الله. تقبنا بلاصة لي فويون، عندنا ثلاثة ديال لي بلاص لي فويون، و بلاصة الكوميتاتور دو بوزيسيون ديال مارش اري، وعندنا 4 تقبات ديال البريسي تيوب. هادشي اللي تنبداو هو الاول. في الخطوة الاولى ديالنا هي هادي، تنتقبو الكوفري من هنا ومن هنا، و تنتقبوهم هادو بسميتو بالسيركلوش. عندي هاد السيركلوش هادي تتقب الحديد والبلاستيك والبوليستير، هي باش كنخدم ديما. هي هنا مكتوب على ميطال نص كنتو تخدمو بهم بحال هكايا. تكون فيها 22 انا تنخدم ديال 22 مليمتر. هي باش كنخدمو مزيانه، تنتقب بها الحديد البوليستير والبلاستيك. وبقى لينا غادي نبدلو هاد الفيسات هادو، ما تيتزايروش لينا، معرفتش علاش. غنبدلوهم بفيسات سباكس، يعني هاد الشكل. تنحيدوهم، تنحيدو هادو تنركبو هادو في بلاصتهم، تيجيو مزيانين. هادشي لي كاين. نوريكم السلعة اللي غادي نركبو فيها. عندك هذا رولي تيرميك، عندك هذا كوميتاتور دو بوزيسيون، كاين الكونتاكتور، هذا التيناف كيف ما تتشوفوا. عندنا روليت نيفو افي بوبينة 220. ملي تكونوا تخدمو ديال 220 خاصها تلاحظوا هنا، خاصها تكون هنا 220، حيت تكون من هنا تتكون بالاحمر تلقاوها 380. اما ديال الشنيطه تتكون مزيانه كيف سميتو تركبوها فيها 200 صافي. عندنا هاد الفيزيب تي بي ان وفيه 25 كومبير. ولي فويون عندنا هادي حمراء وخضراء واورانج كنركبهم تا هما. تنحتاجو عاوتاني لي بور، هادو لي بور ديال 10. تقدروا تخدمو حتى بديال 6، تنخدمو بهم يكونوا مسدودين من جوج احسن. باش يكونوا مسدودين من جوج احسن من يكونوا مسدودين. عندنا هادي كوندنساتور ديال 35 ميكروفار، شوفها كتجي فحال هكايا. صافي، وداكشي السلعه الاخرى عاديه. هذا هو السوركل ديال روليت نيفو اللي تنخدمو عليه، تيجي فحال هكايا. هادشي اللي كاين. بقاو معايا عاود تنقطع الكولوط، نقطعهم ونركبو لي راي، وديك الساعه نكمل معكم الفيديو. كيفاش تيجي الطابلو ديالنا، تيجي على هكا، تيجي في الكولوط على شكل اش. عندنا بلاصه لي بور، عندنا بلاصه الكونتاكتور والنيفو تي بي ان فيزيبل. عاوتاني هنايا الكوميتاتور دو بوزيسيون ولي فويون تيجيو بحال هكايا. تيجي تندير هنا الكونتاكتور والرولي تيرميك، تيجي بحال هكا. تنخلي واحد شويه ديال السباس هنا، تنركبو السوركل، تنركبو الفيزيب ديالنا تي بي ان.
تنركبو هنا صافي. نوريكم العبارات اللي درنا. عندنا الكولوط درنا فيهم 24. الراي اوميغا درنا فيها 11 قل 2 المليم، وهنا حتى هي 11 قل 2 المليم. هذه فيها 24. هادشي اللي كاين. بقاو معايا تنبداو في الكابلاج ديالنا ونوريكم كيفاش نديرو هادشي. دابا بدينا في الكابلاج ديالنا. هذا هو الديبار ديال الضو. طلع لنا الفيزيت دي بي ان. جبنا خدينا هذا غادي نديروه النوتر، وهذا اللي على اليسار اللي على اليمين هو لي فاز. تنبداو بالخيوط ديال الديبارات هما الاولين. كنعطيو الضو الكوموند ديال الاخرى. حنا تنخدمو بالدو 5 هو الاول. تنعطيو الضو 220 هنايا. عندنا الخيط هذا تلقينا ليه من التحت من هاد كات اي 2 طلعنا ل هاد 5 ال 3. تشدو من التحت تطلعو الفوق، تديرو فاز هذا الفاز اللي تنديرو لكم. الفاز تيكون الفوق هنا في 3 ال 2، نهبطوه 4 تي 2 وتنطلعو الفوق هنايا 5 ال 3. عاد باش كنخرجو الخيط ديال اللي غادي يمشي للبومبا من 6 تي 3. هبطنا هنا هو الفاز هو الكحل في لي زومبو ديالو هو هذا، وهذا هو النوتر جاي من هنا. والنوتر واحد اخر دينا الكوندنساتور الخيوط ديالو هما هادو الخيوط. تنسالي عاد باش نبرونشيهم. ها واحد، هاد الثاني تيجي لهنا، وهذا اللي درت بلي زومبو بالصفر. دابا غادي نركب هنايا 220 ديالي اللي يجي من فوق الكونتاكتور، ونخرج واحد 220 اخرى ديال الكومون هي اللي غادي نعطيها ما بين نعطي بها الروليت نيفو الكونتاكتور والوي فويون والكوموند ديالي كامل. بقاو معايا تنوريكم كلشي ان شاء الله. احنا دابا برونشينا الديبارات ديالنا، ركبنا ها هو النوتر اول فاز، جبنا الخيوط ديالنا قاديناهم. دابا جبنا النوتر الروليت نيفو وجبنا النوتر لي فويون. تنقاد هاد الخيوط تنقاد هادو، وجبنا الفاز الكوميتاتور. دابا غادي نبداو في سميتو غنبداو في الكوموند ان شاء الله. هي هاد اللي مهمه اللي خاصكم تعرفوها. دابا الديبار ديال الكوموند يجي من الكوميتاتور. اين فوا نضرب الكوميتاتور خاصها تمشي الكوموند. غتمشي غادي ندير هنايا البريزوستا الخيط ديال غادي نهبط خيط هنا ونخرج خيط، ندير روليت نيفو ونعطي به الكوموند. عاوتاني من الكوموند غنخرج به الروليت تيرميك. بقاو معايا ان شاء الله تنوريكم كلشي بالتفاصيل ان شاء الله. دابا بدينا في الكوموند ديالنا. كيف ما قلنا جبنا الفاز من الفيزيول، جبنا الكوميتاتور، ومن هنا هبطنا غادا نديرو هاد الجوج ديال البريزوستا. درنا لهم الروبير، هو درنا فيه 44 باش يبان اللي غادي يبرونشي ان شاء الله. هنا دوزنا الواحد، ومن الواحد درنا لاشانت جوج. هي لاشانت انا نطولها باش ما تبانش لاشانت كاينه هنا تبان لداخل. دابا غادي ناخدو من 3 نطلعوها ل 98 و 95 حيت غادي نديرو لاشانت هنا عاوتاني. معايا تندوز الخيط ونوريكم شنو ندير. دابا بدينا في سميتو خدينا الخيط من 3 هبطناها ل 98. من 98 درنا واحد لاشانت ل 95، ومن 95 هو هذا طلعنا ل 14 الكونتاكتور. هو دوزنا الخيط اخر عاوتاني من 96 طلعنا الادو ديال الكونتاكتور. دابا غادينا نركبو الديفو ديال الروليت تيرميك، ونركبو الخيوط ديال لي زيكترود ديال الروليت نيفو في 7 و 6 و 5 ونهبطوهم هنايا،
وهكا نكونو سالينا الكابلاج ديالنا. يبقى لينا غير نركبو الخيوط ديالنا هنايا. واحد الخضر نركبو هنايا في 13، والأورانج نركبو في 4، والحمراء نركبها في 97. هما الخيوط ديال 7 و6 و5 هبطناهم لتحت. هما هادو ركبنا ليهم تما الروبير ديالهم. هي هادي. عندنا الربعة دينا الفايون الاورانج ها حطينا هنايا. بقى لينا الخضر غناخدوه كيما قلنا لكم من 14 من 13 من فوق الكونتاكتور، وهاد الحمر غناخدو من الرولي تيرميك من هنا من 97. صافي هادشي باش اللي بقى لينا باش نكملو الكوفري ديالنا ونلصقو الخيوط ديال الكوندنساتور. دابا سالينا الكابلاج ديالنا، نعاودو معاكم ماشي مشكل. جبنا الفاز، جبنا الكوميتاتور، جبنا الفاز هنا، خرجناه رجعناه، جبناه للبريزوستا في هاد البلاصة هادي. غادي الخيوط اللي غادي يمشيو للبريزوستا من الرجع ديالو غادي يجي لوليت نيفو، غادي يجي لواحد، ومن الواحد غادي نديرو لاشانت الجوج باش تخدم البوبينة ديال روليت نيفو. وعندنا هنا 3 جات ل 98، من 98 دازت ل 95، ومن 95 دوزناها ل 14، وجبنا الخيط عاوتاني من هنا من 96 طلعناه البوبينة ا2. وهاد الخيط هذا اللي في 97 جبنا للفايون الحمراء، وهذا والربعة جبنا الفايون الليمونية، وال 13 جبنا الفايون اللي كاين هنا الخضرا. وهادو ديال لي زيكترود، هادو كاين 7 و6 و5 هما جبناهم هنايا. هاهي 7 6 5 اللور. هكا سالينا الكابلاج ديالنا. دابا هنا غادي ندخلو الديبار النوتر الفاز 220. عندنا هنا النوتر، هنا الفاز ديال البومبا، وهنا الكوندنساتور ديال البومبا. هذا غادي يركب في المارو، هذا الصفر غادي يركب في المارو، والكحل غادي يركب مع الكحل، والزرق غادي يركب مع الزرق. كسالينا بقى لينا غير نستيكويو عليه. قادو ليه الخيوط. هانتوما خوتيا كيفاش كيجي الكوفري، كيجي هكا. دابا نديرو ليه التيست ديالو، نجربو نشوفو كيفاش غادي واش يخدم مزيان ولا لا. انا واخا متاكد منو غادي يخدم 100%. ها هو ركبنا عليه الضو ديالو 220. نشوف على بركة الله. بسم الله. هو هنا عطينا التيفو في الروليت نيفو. نتاكدو ديال الخيوط ديال لي زيكترود. هو دابا خدم، شوف شعل اخضر، ولكن مخدمش. خاص الروليت تيرميك تخدم حتى هاد التيست ديالو. خاصنا نديرو ليه ماركة على الزرقاء. صافي ولا خدام. دابا شعل الليمونية الخضرا، غادي يكحل الابيض، تشعلينا الاورانج. ولا كان تيرميك حابس، تشعلينا الحمرا. هكا تيكون هادشي الكونطاسيون دو بوزيسيون. هكا تيجي الطابلو ديالنا. نتمنى يعجبكم الطابلو ان شاء الله. الا عجبكم الفيديو ديروا جيم وتابونوا معايا في لاشين، ان شاء الله يكون ديما الجديد. وان شاء الله في هاد الممر هادشي هذا ان شاء الله غادي نولي ندير الشيمات اللحوم ليكم ان شاء الله حتى هما تولي تستافدوا منهم. راه دابا بغيت نصاوب واحد الشيمه ديال البومبا ديال 380 ديال البير، نشرحو فيها كيفاش كيخدم وكيفاش ندوزو الخيوط ديالو. ان شاء الله تابونوا معايا، ان شاء الله تشوفوا الفيديو الجاي اللي فيه الشيمات ان شاء الله.
يلا.